السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا بكم متابعينا في هذه الحلقة الجديدة من برنامج تصرف بوعي. كيف تتصرف عندما تبدأ نوبات السعال بمهاجمتك؟ هذا ما سنتحدث به مع الدكتور مازن عون السقة، استشاري التغذية العلاجية. أهلا وسهلا بك دكتور مازن. أهلا وسهلا بكم وبالسادة المتابعين. دكتور مازن، نوبات السعال بغض النظر عن الأسباب قد تهاجم الكثير من الناس في بعض الأوقات. ما هو التصرف الصحيح عند البداية، نقطة بداية وجود هذا السعال أو ظهوره؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كنقطة رئيسية في البداية ولم نعرف حتى اللحظة الأسباب، أن يبدأ بالمشروبات الساخنة والراحة. يحتاج إلى راحة، وتحديدا راحة من الكلام. لا يجب أن يرهق الأحبال الصوتية كثيرا، والحد الأدنى يعني، والمشروبات الساخنة واحدة تلو الأخرى. هذا التصرف الأول. ومن أهم المشروبات الساخنة هي مغلي بذور عين الجرادة. هذا طبعا إذا كانت الأمور بسيطة وفي أولها تنتهي خلال 24 إلى 48 ساعة. ما بعد ذلك تكون هناك أسباب. في عندنا 3 محاور صراحة من الأسباب. السبب الأول يعتبر الأبسط، وهو المتوقع، خلينا نقول في الدرجة الأولى، أن يكون هناك بعض الالتهابات البسيطة في الجهاز التنفسي، أو هناك إرهاق للأحبال الصوتية، مثلا أدى لصراخ، أدى في كلام كثير إلى آخره. فقد يتعرض إلى السعال. ممكن كما ذكرت أي التهاب بكتيري فيروسي للجهاز التنفسي ممكن يؤدي إلى السعال. هذا جانب. السبب الثاني وهي أن تتحول هذه الكحة أو يكون سببها الحساسية، وهذه مشكلة. فيجب أن نبحث أولا في أصولها، هل هي تابعة لفعلا حساسية أم تحسس؟ إذا هناك فرق. احنا تعودنا كلمة تحسس اندثرت للأسف، وسيطر عليها كلمة حساسية. الكل يتكلم على حساسية. ما الفرق بين الحساسية والتحسس، وهو من أهم أسباب السعال والضيق في منطقة الحلق والصدر؟ الحساسية تابعة لجهاز المناعة، أي هناك مشكلة مناعية. أما التحسس فهو تابع للأشياء، جسم مادي يعني. جسم مادي. قد يكون غبرة، قد يكون غبار في الجو، لقاح، رائحة، فترة الربيع والأزهار وفترة التزهير. قد يكون تحسس من أكلة ما أو شربة ما. فكل هذا اسمه تحسس، يزول مع زوال المؤثر. ولكن إذا كانت حساسية تمام تابع لجهاز المناعة، فهذه طبعا هناك تدخل يجب أن يكون أعمق بكثير. لذلك تجد كثير من الناس من يتناول مثلا مضادات الحساسية. هناك فريقان، فريق يقول أنا استفدت، وفريق يقول لم أستفيد. الذي استفاد هو التابع للتحسس، والذي لم يستفيد هو التابع للحساسية. طب من يعاني من الحساسية الآن، ما حبل الصلة ما بينها وما بين السعال في هذه الزاوية؟ ما هنا التأثير على جهاز المناعة، أضعف جهاز المناعة، فتم اختراقه من خلال الميكروبات، سواء كانت فيروس أو بكتيريا. وهنا نتحدث عن الصدر، يعني التهابات الصدر. صحيح. طيب في هذه الزاوية كأني أراك تقول إنه من يعاني من هذه الإشكالية يجب أن يتفقد جهازه المناعي، أن يدعم الجهاز بالضبط. المناعي. ما هي النصائح الآن؟ كيف يتصرف كل هؤلاء يا دكتور؟
يعني في عنا جانب ثالث، احنا عشان نشمل الأسباب. الجانب الثالث هو الأدوية، قد تكون سببا في إيش؟ في الكحة. وهنا خص بالذكر المسكنات. فعالم المسكنات هذا عالم غريب عجيب، وقد يكون سببا في إيش؟ في قصة الكحة أو السعال. الآن كيف له أن يتعامل؟ كما ذكرت في البداية، عليه بإيش؟ بالمشروبات الساخنة حتى يعزز المناعة من ناحية، حتى يعمل على تنظيف كل ما إذا كان هناك أغبرة، تراب وما شابه ذلك، أشياء بسيطة تذهب بإذن الله. هناك بعض الزيوت مثل زيت السمسم، أن يمسح بزيت السمسم منطقة الصدر. وزيت السمسم أو زيت حبة البركة رائع جدا جدا، من الزيوت المميزة صراحة في هذه القصة. وبالتالي حين يعطي المناعة القوية للجهاز التنفسي أوتوماتيك حتبدأ تتلاشى قصة السعال. طب دكتور، هناك من يشعر انه السعال فيه جفاف، سعال جاف، صحيح. تمام، وهناك من انه سعال فيه بلغم. صحيح. الآن ما الفرق بينهم يا دكتور؟ يعني السعال الجاف هو تابع في الأغلب، يكون هذا الشخص إما يتناول القهوة على سبيل المثال بكثرة جدا جدا، وكل من يعاني من السعال الجاف نقول له توقف في هذه الفترة عن تناول القهوة، لأنه تسبب جفاف، هي تسحب الماء من الجسم. وفي نفس الوقت يكون هذا الشخص ليس صديقا مع الماء أو السوائل بشكل عام، يكون قليل، فيكون شكل السعال جاف. أما البلغم فهذه الجزء الأول كما ذكرنا قد يكون هناك بكتيريا مسببة، فهذه البكتيريا وهذا الغزو البكتيري أو الاختراق البكتيري للصدر أدى تدريجيا إلى تكوين البلغم. وأقول تدريجيا لأنه نعرف قوة هذه البكتيريا بتغير الألوان، فيكون في بداية عديم اللون، ثم يصبح اللون الأبيض المصفر، ومن ثم الأصفر، ومن ثم الأصفر الداكن، وقد يكون في مرحلة متقدمة اللون البني والبني الغامق، وقد يصاحب أيضا وجود الدم في مراحل متقدمة. كل هذا لأنه إحنا أهملنا التدخل في البداية، أو أن التدخل حتى الموجود هو تدخل ليس له علاقة بأصل المشكلة. طيب الآن حتى نبقى في هذه الزاوية وكل مستمع يستفيد بشكل عملي، عندما يشعر الإنسان بالسعال وظهر بلغم، في النهاية بيكون البداية دائما قد تكون بسيطة، الإهمال يؤدي إلى تعمق البكتيريا، إلى زيادة المشكلة. شكل التدخل في البداية له دور مهم في السيطرة جداً. والبعض يبحث عن طرق إذابة البلغم أو تنظيف هذه المجاري التنفسية. ما هي الخطة التي يلجأ إليها الشخص عندما يبدأ بظهور البلغم في اللحظات الأولى؟ فعليا يجب أن يكون التدخل صحيح 100%، وإلا تدهورت الحالة. بمعنى مغلي اليانسون. مغلي اليانسون له قدرة عجيبة غريبة في يعني إذابة هذا البلغم وطرده من الجسم وبسرعة. رقم 2، كما نقول دوما اشرب تناول، لا يقل أهمية عن لا تناول، أيضا مهمة. الممنوعات. فهنا الحلويات، السكريات، وكل شيء حلو المذاق بما فيه العسل، حتى لو كان عسلك كويس. لماذا طيب؟ يساعد في يعني إثارة البلغم. كل شيء حلو يساعد في إثارة البلغم. كذلك البقوليات، على سبيل المثال الحمص، في لحظة البلغم
وممنوع الحمص، الحمص، الفول، البازيلا. الفول، ما البازلاء. كلمة السر حتى بوعي يعني نفهم لماذا يمنع؟ يساعد في الجفاف. انت الانسان العادي حين يتناول هذه النوع من البقوليات تلقائيا بعد تناوله يشرب كثير من الماء. فأنا أريد أن أبتعد عن مظاهر الجفاف وأبدأ بمين؟ باليانسون. إذن أنا ابتعدت عن مشكلة، عن مسببات. طبعا الامتناع مثلا مدة بسيطة 3 أيام أحس تقييم حالتك. صحيح. وطبعا إحنا السكريات يعني طول العمر من أنصار عدم يعني وجودها. تمام. بعد ذلك أو أثناء ذلك بنفس الوقت اللي منعت فيه أسهب في إيش؟ تناول السوائل. شوف أنا امتنعت عن مسببات الجفاف، والآن العكس بروح بدي الأشياء الرطبة. فعند الأشياء الرطبة مثلا الماء، المشروبات الساخنة بختار اليانسون، الخيار، البطيخ، الشمام، كل هذه سوائل ومطريات للبلغم. تمام. فأعزز من هذا التناول. طيب، شاع بين الناس استخدام الزعتر سواء مجفف أو الزعتر الأخضر كمغلي، هل تنصح به يا دكتور؟ إذا كانت المشكلة لها علاقة، الزعتر هو مضاد بكتيري ومضاد فيروسي كما ذكرنا في يعني سياق جيد آخر أن نتناوله ضمن المنظومة، ومنقي ومنظف يعني منقي للمنطقة، للأحبال الصوتية هذه، ولكن لا يجب غليه. نسخن الماء ونضع الأوراق فيه ونشرب، يعني بعد مضي دقيقة واحدة نشرب. تمام. لماذا؟ الزعتر حامي في نفس الوقت. هناك المنثول وهناك الثيمول، مواد فعالة موجودة في الزعتر. وهذه المواد إذا تركزت أو إذا غليت خرجت بكميات كبيرة، وهذه تعمل على يعني شحطة في أو نمنمة في المجرى التنفسي. يعني هو يبقى الخيار الأفضل اليانسون العادي. صحيح. ومن الممكن كمان يعني بعض المشروبات الأخرى اللي أنت أشرت لها، بذور عين الجرادة. صحيح. وهذه الوصفة تحديدا أنت أكثر من مرة ذكرتها لمن يعاني من السعال في الليل. صحيح. لماذا يا دكتور بذور الجرادة؟ أولا لدينا تأثيرين. التأثير الأول طبعا أنها تخفف هذه الكحة وتمنعها، توقفها. ورقم 2، وأنا بحاجة لهذا التأثير تحديدا ليلا، لأن الكحة كما تعلم لا تظهر أثناء النهار كثيرا، تزيد بالليل، وأنا أحتاج إلى الهدوء، أحتاج إلى النوم، فتجلب النوم. فأنا وقفت لي المشكلة. هل فيها مواد فعالة يعني تحفز الاسترخاء؟ تعطي الاسترخاء والتهدئة. فتجلب النوم والهدوء، خلاص، فراحة لك ولمن حولك. هل هناك خيارات أخرى أيضا لتعزيز منظومة التشافي والتخلص من السعال وعدم تطوره أيضا أو تطور الالتهاب سواء كان فيروسي أو بكتيري؟ بالطبع ذكرنا منها مثلا زيت حبة البركة وزيت السمسم، ولا ننسى أيضا التبخيرة، البابونج، أوراق الزعتر. التبخيرة يعني نغلي الماء أولا ونضع فيه البابونج، يعني ما لدينا صراحة من المنزل من خيرات، قد تكون البابونج، القرفة، الأوراق الزعتر، ممكن كذلك حبة البركة، البذور أو قليل من الزيت. يعني نتفنن بما لدينا من أمور من زيوت عطرية وأوراق نضعها في هذا الماء. طبعا لا تغلى، على طول بنسكر الغاز لتحدث عملية استنشاق أنت تقصد. بالضبط. ومن ثم نرفع غطاء الإبريق ونستنشق هذا البخار ونرجع ثاني، وتكرر العملية تباعا إلى أن يزول أو يخف هذا البخار
وبالتالي أنا تناولت أكبر قدر ممكن من المواد الفعالة ذات تأثير منقي لمين للجهاز التنفسي. طيب أنت تحدثت عن أنه قد يكون هذا السعال بسبب التهاب في منطقة الصدر، عند إهماله قد يتطور. الناس هنا تلجأ إلى تناول مضادات حيوية دكتور، فهل هذا خيار؟ ما هي المضادات الحيوية التي من الطبيعية اللي ممكن الإنسان يسارع إلى تناولها وفق منظومة معينة من أجل سد كل الثغرات دعني أقول؟ يعني المضاد الحيوي سواء كان كيميائي أو طبيعي ليس له محل من الإعراب كما يقال في موضوع السعال. يعني في موضوع السعال أنا أقصد السعال إذا ارتبط بوجود التهاب في الصدر، إذا وجود التهاب بكتيري في وجود البلغم وهذا البلغم وصل إلى اللون الأصفر مثلا أو تفاقم، هنا تكون البكتيريا موجودة يعني فعليا. وهنا يعني لو تناول البروبلس على سبيل المثال، الثوم، كبسولات الثوم أفضل بكثير من المضادات الحيوية الكيميائية. لماذا؟ البروبلس والثوم كبسولات مضادات حيوية طبيعية وترفع أيضا من جهاز المناعة، تقوي تدعم جهاز المناعة. بينما المضاد الحيوي الكيميائي هو مضاد بكتيري يقتل البكتيريا النافعة ويقتل البكتيريا الضارة أيضا، ويعمل على تثبيت جهاز المناعة. إذا ماذا استفدت؟ ما استفدت شيء. تحسنت لمدة 24-48 ساعة، تمام، تهيأ لي إنه الموضوع انتهى، وبعد ذلك لغة المريض ماذا يقول رجع لي ثاني بعد فترة. بعد فترة. هو ما رجع، هو ما راح أساسا عشان يرجع، تمام. بينما لو تناول خيارات طبيعية، أنت تحدثت غير كثيرا عن المضادات عالم المضادات الحيوية طبعاً الطبيعية، ودعني هنا أشير أيضا إكليل الجبل، نعم، مضاد حيوي طبيعي، إكليل الجبل، الكركم، الثوم، الكثير من الوصفات. وصلنا إلى نقطة الختام في هذه الزاوية أو هذه الحلقة من برنامج تصرف بوعي ضمن أنشطة أكاديمية الدكتور مازن عوني السقا. شكرا لكم على حسن المتابعة، وهذه تحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.